وصفة شارك مسكر بشهادة اللي جربوها، وصفة كاملة مع جميع أسرار النجاحات. تبعوا الفيديو باش يجيكم كيما أنا. نسحقوا كيلو تاع الفرينة، رشة تاع الملح، ملعقة صغيرة تاع فانيلا، غربلوا كامل المواد الجافة تاعكم وضيفوا 250 غرام مارغرين. بسوا الخليط ديالكم ودخلوا المارغرين كامل في هذيك الفرينة وغربلوها، خرجوا كامل واش كاين في الغربال. ضيفوا له كاس تاع 220 مليلتر تاع الزيت وزيدوا بسوا مليح الخليط ديالكم. لموا بكاس تاع 220 مليلتر خليط ما بين الحليب والمزهر، يعني كاس تاخذ لكم كاس. هذا قوام العجينة، ماشي طريه بزاف وماشي يابسه. للحشو نسحقوا 3 كيلات تاع اللوز محمص ومرحي، نص كيلة تاع السكر، رحوهم مع بعض وضيف لهم ملعقه صغيره تاع مارغرين ولموه بالمزهر. نفس الوقت حاولوا تذوبوا هذاك السكر باش يتعسل لكم. افضل وجدوه ليله من قبل. الحشو وزنته 17 غرام والعجينه 35 غرام. حلوا العجينه تاعكم على شكل مستطيل، حطوا الحشو وبداو في كل مره تزيروا، ما تخلوش الهواء. تبداو تشكلوا في الشراكه، ضيقوا في الاطراف وفي الوسط خلوها بومبي. الجهه اللي غلقتوا عليها حطوها من الجهه التحتانيه، شكلوها على شكل هلال، حطوها في البلاطو، اتقبوهم قبل ما تدخلوهم يطيبوا. حطوهم في الثلاجه 30 دقيقه هكذا باش ما يتغيرش شكلهم. طيبوهم على 180 درجه وخلوهم يبردوا. هذه طريقتي في التسكر، راح يشد لكم ما تخافوش. نغمس الحبه تاع الشارك مليح في السكر، نتحف الحبه ونحي الزايد، اخر نحط غير رشه سكر ناعم.